السلام عليكم خياتي، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير ومرحبا بكم. كما عودناكم دائما جديد، صحة رمضانكم باش ما ننساوش، صحة رمضانكم، ينعاد عليكم بالصحة والهنا ان شاء الله. ومرحبا بكم، جو تعيدوا عنا عند شباب ورخيص. Bon، نبداو نوري لكم les modèles واش كاين جديد، الروبات تاع العيد اللي راهم بزاف يحوسوا عليهم. هاي اللي كنتي نبداو لك الموديل الاول، خدمة متقونه ما شاء الله، قماش crêpe marocain، هاوليك مغربي شباب، خدمة ما شاء الله، finition، لبسه ما نحكيلكش. هاوليك نوريك les couleurs واش كاين، les tailles disponibles 1، 3 و 2. هاوليك بالحزام تاعو، فيه لبسه الله يبارك. هاي ديك اختي، روحي تعيدي عنا ان شاء الله. هاوليك bois de rose تاعها بزاف شابه. سعيد اختي، مرحبا بك. المحل تاعنا متواجد في بليده، في لادعيش، في دواجله، فوق la poste. اللي حبت اي حاجة تبعث لنا في la page ومشي كاع مشكل. هاي لك قماش ما شاء الله، وشرفونا بحضوركم. هاوليك هذا premier modèle، هذا الموديل الاول. هاوليك خدمة في اليدين، هاوليك كيجي مبرج كي شغل. هاوليك bon deuxième modèle يجي chauve-souris. هاوليك bleu ciel تاعها بزاف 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 شابه، ريهم في اليدين. هاي ليك دوك نوريك les couleurs. ال prix تاعها هذه هي ال bleu ciel، هذه تجي standard، تلبس petite taille، grande taille. هذه ال prix تاعها دارت 440,000، هذه 440,000. نوريك les couleurs. هاي لك فيها ال blanc تاعها، هذه فيها deux motifs. نوريكم هذا premier motif، هذه chauve-souris، لبسه ما شاء الله اختي. هاي ليك السومو تاعها، les couleurs قوه. كي زيت تلبس مع العيد، العيد ان شاء الله. مرحبا بك اختي، روحي تعيدي عنا ان شاء الله. هاي ليك ال vert bouteille تاعها، هاوليك هاي ليك الخدمة finition. راكم تعرفوا السلعة تاعنا خياتي، راكم تعرفوا السلعه. هذا deuxième motif، تتبدل الخدمة هي على كل حال، غير هنا غير في الصدر. هاي ليك دوك نوريها لكم في الماركة، فيها لبسه هايلة، تجي standard بصح تلبس 38 بالك حتى 48، تلبس large، تجي كبيرة. les couleurs شابين، قلنا الخدمة برك تتبدل. هاي ليك هنا في الماركة، وريهم صبرينا، خدمة برك في الصدر تتبدل. نوريكم هذا الموديل اللي راهو disponible ثاني. هاوليك اختي صبر، هاوليك هذا الموديل، هذا quatrième modèle، troisième modèle. هاوليك شوفي اليد تاعو كيف تجي 3 كار، اللي يحبوا المستور 3 كار مع خمار في العيد اختي تلبسيها. هايليك مشلوقه شوية من تحت، هايليك خدمة الله يبارك، قماش شباب اختي. هاي les couleurs تاعها كاع شابين. هاي les tailles، taille 3 تلبس حتى للسيكون، لبسوا taille كبيرة، اللي حوسوا les tailles كبار عندنا خياتي، مرحبا بكم. ال vert تاعها، les couleurs كاع ما شاء الله تاع صيف. والبوك هاي اللي حبت اي حاجة تبعث لنا في la page تاعنا ومرحبا بكم خياتي. نوريكم هذا الموديل prix تاعو دار، باش نقول لكم prix، كي نوريكم نقول لكم prix. هذا خفيف اختي تاع عيد، خفيف خفيف، خدمة في الخفيف، اللي تحب ال simple مرحبا بها. هاي ال bleu تاعو، هذا هي الموديل اختي، prix تاعو دار 180,000، هذا 180. فيه بزاف les motifs، ان شاء الله منا لليل يكونوا disponibles. les tailles كاين حتى ل 2 XL و large لباسه، les couleurs تاع صيف ما شاء الله. هاوليك شوفوا ال noir تاعها، هذه خفيفة. قماش خوازي اختي، خوازي. les couleurs. هاوليك قماش froissé، les tailles disponibles بالحزام تاعها. قلت لك منا لليل الخدمة هنا تكون مبدله. ومرحبا بكم، شرفونا بحضوركم. محل متواجد في بليده، في ولاد يعيش، في جواجله، فوق la poste. وصحة فطوركم خياتي.